L'écran solaire هو سر البشرة الشابة وبلا بقع. الواقي الشمسي ديال ماتلابس خفيف، ما كيديرش طبقه وما كيسدش المسام، وفيه تركيبه فريدة عرق السوس كيهدي البشرة وكينقص من التصبغات، ونياسيناميد كيقوي الحاجز ديال البشرة، والالوي فيرا كترطب وكتبرد الوجه. اخر حاجة l'acide hyaluronique كيعطي نعومة وانتعاش. ودابا اجيو نشوفوا طريقه الاستعمال. ديريه كل صباح على وجهك وعلى العنيق ديالك قبل ما تخرجي، وجدديه كل 3 السوايع الا كنتي متعرضه للشمس، وكيناسب جميع انواع البشرة وحتى الحساسة. خفيف وشفاف بلا لمعة. الحجم ديالو 50 ملل والثمن غير 202 دراهم. حمي وجهك كل نهار مع ماتلابس. واقي شمسي شفاف متوفر في الموقع الرسمي ديالهم ولا في الصيدليات اللي قرابين منك.